أكبر سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر اللهم اغفر لي حيانا ومياتنا وسيدنا وغيبنا وصغيرنا وكبيرنا وجكارنا وانسانا اللهم من أحيات منا وأحيا على الإسلام ومن توفي منا فتوفى على الإيمان الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله